يقول انا كنت اصيد سباع والبس جلدها، هسه تجيني كلاب ما اقدر اردها. الكبير يظل كبير، عود على حضن امك. يلا خشمك لا ترفع خشمك قدامي، انا معلمك، الكبير يظل كبير، عاود على حضن امك. يلا اقعد عاقل بلاش فيك، خليك بحالك خليك، وداع اهلك ما ربوك، يا صغير اني ربيك. يلا خشمك لا ترفع خشمك قدامي، انا معلمك، الكبير يظل كبير، عاود على حضن امك. يلا اقعد عاقل بلاش فيك، خليك بحالك خليك، وداع اهلك ما ربوك، يا صغير اني ربيك. هوي عولة زين شاربك تك وتك، ويعني احلى الموزع الشبكي زيون صمايل. خويني وبالك تغدر، محبان اللي ينكر، كلش هالشغلة تعور، خط احمر عند الصحبة، علمنا ابوي بطبعه، شفك لو خاند قطعه، حكي الخاين ما سمعه، والناقص مرض يطبه، والناقص مرض يطبه. هلا هلا هلا، اهو اهو اهو، شني ها يبو يبو يبو. أنا من الخانة برا، ينسى قلبه ما ذكره، كل من ما يوافي العشرة ما أريده ويطلع برا. هيجي واحد ما أحبه، ما أحب اللي يحكي علي، مني روحي قصبية، رايد هالخوة قوية، والناقص مرض يطبه، والناقص مرض يطبه. المنتج المنفذ لهذا الإصدار زيوني اسماعيل. شنو ها؟ شنو هاي يا تركي؟ شنو هاي؟ كل ما هو جديد.